جات مع الجويجه جديد. اهل الوليد. وقفي تم. كي داير الوالد؟ مالك؟ وقفي تم وشاهدي. الوالد مع الشيطان. الخير اللي ندير فيك شاهدي غنخويها فيك دابا انا. ناري على معيق، كي داير الوالد؟ خصك عاد تفهم انت ماك مكلخ، مالك؟ انا وليت مكلخ اللي ولدتك انا وجايبه ليا مبوتزه. مع الشيطان الوالد، جوج رواح هادو غتقتل. جوج رواح نحير فيك انا وتي وهذاك اللي في كرشك انا. حيد على السلاح من يدك الوالد وهضر بعدا مع الشيطان. بغيتي تضحكي فيا الحومه وتضحكي فيا مالي القبيلة ومالي البرارك. مع الشيطان الوالد. فهمهم واسعين. الوالد خصك عيد تفاهم انت، مالك ما كتفاهمش؟ مالك؟ فين كنتي بوك فين؟ كنت خدام الوالد كندبر على راسي وصحبني انا غنبقى جالسة معاك هنا. عداك تبدلي الخطوة. الوالد ما تسرعش، ما راه تسرعش. لا فتي العتبة مشيتي تم. الوالد ما تسرعش، نهضر معاك غير جوج كلمات. فين كنتي؟ انا جيت غير نشوفك انت والوالدة وغادا نمشي في حالي، ها هي طريقي، راه لي صاكي انا غادا. هكا الوالد بعدا واحد 5000 درهم. شنو هي هاد 5000 درهم؟ 100000 ريال، شد شد باش تعاون الوالد. 100000؟ اه. اري خليهم يشرعوا فمهم يحرق جدبهم الكلب. 100000 انا راضي عليك. رضي الوالد رضي. انا راضي عليك. هكا الوالد هكا زيدك واحد 4000 درهم اخرى. شحال هادي 4000؟ 80000 ريال. 80000 على 100000 عايش بنيتي هي شحال؟ 180000 الوالد. منيول قلاش؟ منيول خاصها 1000 درهم، جوج ريالات الثمن. شنو هي 1000 درهم؟ 20000 ريال الوالد. خاصها 20000 وكمل مليون. إيه، جوج ريالات هادشي كيجيك بزاف. انا راضي عليك قد الزغب اللي في راسي. دعا معايا الوالد. هات بزاف. هات على كان بوك لكن بوك انا بغيت اللي يديروه 10 ديريه وحدك انت. ما عندي ما يتساكل. راك مرضية. ارضي ارضي. راك مرضية ما تخافي شيء. الوالد شوف انا راه بقيتي فيا مقهور انت والوالدة وجيت نشوفكم. إيه؟ شتي هذاك المنيول اللي عمرك انت ما حسبتيه؟ إيه؟ واحد جوج خواتات حدايا. إيه؟ كيصيفطوا لبوهم منيول في الشهر، بريكه بريكه. منيول في الشهر. ولكن معاونين الوالد هما جوج. جوج. وانا بوحدي. ايه. هادشي الوالد كيطلب العوين وخاص شي يتخلص شي خدام. وانت عاو حيدك كبيتي وعاو حيدك العوين مزيان. خاص العوين الوالد. ايوا. العوين. العوين مزيان. وانت معاك اختك امك يحرق جد بوك الكلب. انت معاك اختك امك باكي مسرعي ليا رجليهم هنا ياكلوا ليا في الدقيق. انت معاك اختك امك ولا كان ما يدار صايبطوا ليا انا.